تعالوا نتعلم شلون نقول هيج بالحرة ونفر الطوبة بطريقة اسطورية. بالبداية حتى نقول هيج لازم اللاعب اللي يسدد به الحرة عنده مهارة تسديدة منحنية طويلة المدى، وهواية لواعيب كلش عندهم هاي المهارة مثل هاكان وميسي ومحمد صلاح ودي بروين ونيمار وديبالا وهواي هواي لواعيب. انت شوف لك لاعب عندك بالتشكيلة او بالدكة او حتى حطه بالاحتياط عنده هاي المهارة وسدد بيه. هسه خلينا نبدي نتعلم شلون نجيب هيك اهداف اسطورية مثل هذا الهدف. بس قبل ما نبدي، استلم الفائز بهذاك الفيديو الحساب وهاي الصورة المصداقية، وبهذا الفيديو حيفوز واحد ثاني منكم بهذا الحساب اللي بالصورة. فاللي يحب يشارك ويفوز يضغط على الرابط اللي بال bio وينضم وهاي يدخل بالسحب. فيلا وياكم كينج، ويلا خلينا نبدي. اول شيء توجه الشاشة هيك مثل ما تشوف، واصبعك تسحبه منا لهنا، ركز لحد نهاية هذا الخط وتسدد بصورة متوسطه، لا سريع كلش ولا بطيء كلش، وراح تقولها 100%. وهسه نعيدها، نسحب الشاشة وراها اصبعنا نسحبه منا لهنا مثل ما تعلمنا ونقولها بكل سهولة.